السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم عند نورهان شانيل. اليوم ان شاء الله غادي نمشيو للمطبخ الايطالي، غادي نحضروا مع بعضياتنا كالزون بالكفته. كتجي رائعه بعجين ناجح 100%. كنتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم هذه الوصفه ويعجبكم الفيديو وفرجه ممتعه. ونبداو ان شاء الله بمقادير مكونات العجين. العجين عندنا 3 الكيسان ديال الفرص، كاس ديال الفينو، معلقه كبيره ديال الحليب مجفف، معلقه صغيره ديال الخميره حبيبات او الخميره المعجونه ماشي مشكل. هنايا عندنا معلقه كبيره ديال السكر سنيده، وكاس صغير اولا نص كاس ديال العنبه ديال زيت الزيتون، وملح ماء اكيد للعجين. نبداو على بركه الله نعجنوا العجينه ديالنا. غناخدو هذيك المعلقه ديال النيدو اولا الحليب المجفف، كنديرو الخميره، كنديرو معلقه ديال السكر سنيده، نخلطو هادشي كامل، نديرو الملح، نخلطو هاد المكونات كاملين صافي. وكنجمعو العجينه ديالتنا عادي، نضيفو الماء ونعجنو العجينه ديالنا. بعد ما جمعنا العجينه ديالتنا غير خلطنا المكونات بالماء، يعني باقي ما دلكناها ما والو، كنبداو كندخلو فيها هاد الزيت هادي بشويه بشويه. كندخلوها بحال هكا، نحاولوا هاد الزيت هادي هي اللي كتجيب العجينه ديالتنا. انا العجينه عندي هي اللي تنعتمدها في البيتزا والكالزون اللي غادي نشوفو ان شاء الله اليوم. يعني كتجي عجينه طريه، كتجي بحال دابا. من بعد ما دخلنا التزويته ديالتنا كاملها في العجينه، درت رشيت سطح العمل بشويه ديال الدقيق ودلكت هاد العجينه مزيان حتى ولات ها هي كما تشوفوا ولات الاستيك. ها هي تتولي عجينه اللي هي ساهله تتجي زوينه، وان شاء الله غادي نردها لهذا البول هذا، وغادي نخليها تخمر واحد من يعني الخميره باش ما خليتيها مزيان. هذاك هو السر ديال النجاح ديال عجينه البيتزا اولا الكالزون، يعني باش ما خليتيها تخمر مزيان كان احسن. انا غادي نخليها دابا واحد الساعه ولا ثلث ساعه ونص لانني ما زرباناش بها. ونمشيو دابا نوجدوا مع بعضياتنا لاصوص طوماط اللي غادي نديرو في هذا الكالزون ان شاء الله. لاصوص كنحتاجو هنايا 3 ديال المطيشات مقطعين بهذه الطريقه، واحد البصله متوسطه. وبالنسبه للتوابل غادي نحتاجو الملح، سكنجبير، معلقه صغيره ديال السكنجبير، معلقه صغيره ديال التحميره او الفلفل الاحمر، نص معلقه ديال الفلفل الاسود او الابزار. وباش نسمو غادي نديرو معنا الزعتر، وعندنا هنا الريحان او الحبق، وعندنا شويه ديال زيت الزيتون وكاس ديال الماء. بسم الله. لا غادي نشعلو البوطه، كنديرو نار مهيله شويه متوسطه، كنزيدو شويه ديال زيت الزيتون كتعطي طيبه زوينه للاصوص. غادي نزيدو التوابل هكا كاملين، غادي نخلطو كلشي. بعد ما تشحرات لينا مطيشه البصله ديالنا، سمحوا لي في الاول نسيت ما قلت لكم اننا تنحتاجو معلقه كبيره ديال مركز الطماطم، غادي نضيفوها حتى هي دابا. نضيفو مركز الطماطم وكنزيدو كاس ديال الماء. صافي غادي نفيقو هاد مطيشه الحك او مركز الطماطم، وغادي نغطيوه على لاصوص ديالنا حتى يطيب البصله ومطيشه مزيان. وهذا هو شكل لاصوص ديالنا من بعد ما طابت. انا تسنيت عليها حتى بردات شويه، ودابا خديت خلاط كهربائي غادي نديرها فيه ونطحنوها ونشوفوا باقي الخزان ديالتي ان شاء الله. اليوم غادي نديرها بالكفته، انا خديت شويه ديال الكفته، عندنا موتزاريلا محكوكه وشويه ديال الفلافل مقطعين بهذه الطريقه مربعات ولاصوص ديالنا. ودابا ندوزو باش نشكلو لي كالزون ديالنا. العجينه ديالنا من بعد ما خمرات ها هي كيفاش كتولي. غادي نرشو سطح العمل شويه ديال دقيق الفينو بهذه الطريقه، غادي نزلو فيه العجينه ديالنا،
غادي نحاول نخرجوا منها هذاك الهواء اللي فيها. وغادي انا غادي نقسمها على 4 لانه غادي نصايب 4 لي كالزون. تندوزها هكا شويه ديال الدقيق وتنصايبها على شكل كرات بهذه الطريقه، على شكل كبيرات هكا. تنضغط شويه، تناخذ الكره الاولى كنضغط عليها شويه هكا بيديا وكنجي كنرشها، كنجيب المدلك ديالي كنحاول نطلقها دائريه بهذا الشكل هذا. ديما نتاكدوا انها ما لاصقاش معنا سطح العمل. كنطلقها غير شويه ماشي بزاف لان الكرات انا ما درتهمش كبار، بغيت ندير لي كالزون فرديين بالطريقه هذه. كندير لها هكا، هي راه كتزيد كتطلق بوحدها. هادشي باش قلت لكم خاصنا نخليوها تخمر مزيان، ما غاديش نحتاجو نبقاو ندلكو فيها بالمدلك بزاف. دابا هكا راه موجود عندنا. صافي كناخدو لاصوص ديالنا كنديروها هكا بواحد الطريقه غير في النص هكا. كناخدو شويه، سمحوا لي، كناخدو شويه ديال الموتزاريلا هي الاولى كنديرها هكا، وناخد شويه ديال الكفته كنديرها غير هكا عشوائيا. الكفته وناخدو شويه من هاد الفلفله حتى هي راه ما طايبه ما والو، هادشي كامل راه كيعاود يطيب في الفران مع لاباط ديال الكالزون ديالنا. صافي بهاد الطريقه هادي غادي نعاود نزيد شويه الموتزاريلا من الفوق هكا، ندير شويه الموتزاريلا. صافي كناخدو هاد الجنب هذا كنجيبوه هنا، كنحاولوا نضغطو بيدينا بهاد الطريقه. انا غادي نقلبها لكم باش تشوفوا. كنحاولوا نضغطو هكا بالطريقه هذه وكنديروا بحال هكا بيدينا بحال كنقرصوا العجينه، بحال هكا. ها هي حتى في الطيبه حتى في المنظر هكا كتجي فيها المنظر زوين ملي كنقرصوها بهاد الطريقه هذه. صافي كنحاولوا نضغطوا عليها شويه هكا وتناخذوا ثاني شويه ديال لاصوص غير شويه كندهنوا هكا من الفوق، شويه لاصوص. صافي كنعاودو نزيدو شويه ديال الموتزاريلا. هاد الكالزون ديالنا بقى لها غير طيب. ملي غادي نوجدو لي كالزون ديالنا بربعه ان شاء الله، غادي نكملهم وغادي غادي نكون شاعله الفران من قبل على اعلى درجه حراره فيه. انا عندي اعلى درجه حراره هي 250 جو بونس 250. غادي نشعلو وتيسخن مزيان، عاد غادي نشعل عليها ان شاء الله غادي طيب ونحمرها من الفوق باش تذوب عليها هاد الموتزاريلا ديالها. ما كتاخذش معنا الوقت في الطياب، غادي تاخذ معنا ميم با واحد 10 مينوت ولا 7 مينوت، بس 10 دقائق ولا 7 دقائق. انا نكمل لي كالزون كاملين ان شاء الله ونرجع مع بعض. الشكل ديال لي كالزون ديالنا انا ان شاء الله غادي نديرهم دابا، ندخلهم للفران وغادي نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالهم. هذا هو الشكل النهائي لي كالزون ديالنا، تيجيو زوينين تبارك الله غزالين. جربوهم البنات ما غاديش تندموا عليهم، ولي بات ديالتهم كتجي زوينه. غادي نقطعوها مع بعضياتنا ونشوفوا كيفاش تيجيو. باقيه سخونه. ها هي البنات شوفوا كيفاش تجي من الداخل. ها هي البنات شوفوا كيفاش تجي من الداخل،
هي زوينه بالصحه والراحه. الا عجبكم الفيديو ديالي ما تبخلوش عليا باللايك، ولا اول مره كتزور القناه تشترك معنا في القناه باش تكبر العائله ديالنا، وتفعل زر الجرس باش يوصلها كل جديد. وبصحه وراحه الى فيديو قادم ان شاء الله.